احنا جينا من جديد، جينا بفيديو جديد، دائما فيديو جديد، اما على فريق او على كذلك على لاعب او لا منتخب. كنحاولوا نقدمكم دائما الجديد من بلجيكا، من عاصمة اوروبا بروكسل. بداية جميلة، الموسيقى اللي كنا غادي الملعب تلاقينا مع هذا الجروب هذا. بغيت يعني نوريكم شوية هنا كافيتيريا ديال الملعب في كانت المباراة. في الأول كانت جميل، ولكن ملي انتهت المباراة جات غاب بلجيك كينعشى. توبيز بغين 1-3 مع سبورتينغ دو بوكسل. اللاعبين ديال عيسى أمكوي انتصروا على توبيز بغين 1-3 في وسط الميدان ديالهم. الحمد لله الله يرحمه. المباراة كانت مزيانه كما كتشوفوا. هذا الفيديو ماتش، وكما كتشوفوا الفيديو ماتش ديال اللاعب ديال سبورتينغ دو بروكسل. كاين واحد اللاعب شاب سباخ مونسيف 10/11/2002 عنده 18 سنه. هادو اللاعبين ديال سبورتينغ اللي لابسين بالابيض، اللاعبين ديال بغين توبيز. هادو الاطار التقني ديال فريق بغين توبيز. وكما كتشوفوا اللعابه عيسى أمكوي مدرب ديال سبورتينغ اللي ولا جي اللي كان مدرب ديال بي2 ولا مدرب ديال بي1. هذا هو مول النظر والشابو، نظر كحل والشابو. اذا ندخلوا في التفاصيل ديال المباراه، بقاو معنا وتشوفوا كيفاش سبورتينغ دو بروكسل قدر يتفوق على توبيس بغين فوز عقر داره ب3 أهداف لواحدة. الحكام ديال المباراة كما كتشوفوهم 3 بهم داروا مباراة جيدة. رقم 2 هو اللاعب سباخ مونسيف مدافع ديال فريق سبورتينغ دو بروكسل. هو اللي ضرب الكرة برجلو اليمنى، واللي لقد شحال من مرة كيلقى الفريق ديالو بالاهداف محققه. الحمد لله كان ممتاز هذا اللاعب هذا. كذلك حتى اللاعبين ديال سبورتينغ دو بروكسل سمعوا معنا اشقال سباخ مونسيف اصغر لاعب في فريق سبورتينغ دو بروكسل. شي عربيه ولا شويه بدايه وصافي مزيان. مونسيف، كيف شفتي الماتش اليوم؟ بروميير ماتش في الشامبيونان بي 1. دينا ماتش حاجه صعيب، وانا لاعب اصغر من الفرقه وجا صعيب شي حاجه الماتش، ولكن الحمد لله ربحنا 3-1. بارتي دوب زوين والله. مونسيف، كافو لوبجيكتيف ديال ليكيب هي المونتي هذا العام ولا العام الجاي. بالنسبه لك انت فوتر اوبجيكتيف افيك ليكيب سبورتينغ دو بروكسل شنو هي الهدف ديالك؟ كم البريزيدون م'a dit monter inchallah, monter inchallah avec le club et voilà et montrer plus de choses inchallah. مونتري بوزيسيون. كيف جيتي انت في البوست ديالك؟ كيف شفتي ليكيب الادفيرسير؟ كيفاش تقبلت هذاك البيت هذاك؟ كيفاش شفتي ذاك الماتش؟ واخا قلت خال تكلنا على الله وزيدنا باقي ما ونا با بيس لي بغا، زيرنا وحشينا الثاني والثالث الحمد لله. تلعب كاليبيرو سي ديفيسيل؟ شي حاجه صغيره علاش انا باقي صغير، باقي ما عنديش بزاف الاكسبيريونس، ولكن ندخل في هاد الفرقه مع شي حاجه نلعب بالاكسبيريونس كيعاونوني الحمد لله. وفوالا الحمد لله. شكرا خاي مونسيف الزباخ، شكرا. اصغر لاعب في فريق سبورتينغ دو بروكسل. هنايا كنتمناو تشوفوا هذه اللقطه هذه جميله جدا باللاعب رقم 98 كوسي كمال التركي، كابيتان ديال سبورتينغ دو بروكسل. كيفاش الخبره ديالو يراوغ جوج ديال اللعابه. شوف داز جوج ديال اللعابه، غيدخل في نص مربع العمليات، يعرقل، كيطيح. الحكم ما ترددش على اعلان على ضربه جزاء محققه. غيتكلف هو بيدو كرسي كمال باش يضرب الضربه، تكليف ضربه جزاء. في اول مره غيضيع، ولكن في المتابعه ديالو غيتمكن الفريق سبورتينغ دو بروكسل بتسجيل 3 أهداف لواحده اللي كانت جات في اواخر من عمر دقائق ديال المباراه ديال فريق سبورتينغ دو بروكسل وكذلك بغين توبيز. تابعوا معنا
كيفاش غيضيع، ولكن مع المتابعه ديالو غيسجل اللاعب التركي عميل فريق سبورتينغ دو بروكسل. اذا الغوته ديالو كان ستريسي الان مع رئيس فريق سبورتينغ دو بروكسل. On est très content avec Eric la victoire, d'autant plus que la P2 aussi a gagné. Donc les deux frères ont bien mené leurs troupes. On a été quand même en certaines difficultés avec les problèmes de l'ancien entraîneur. Donc on est un petit peu en retard de préparation, mais on est en train de revenir dans le coup. Donc on est assez optimiste. Voilà. Est-ce que vous voyez une équipe elle est complète maintenant ou pas encore? Il y a encore des résultats après? Non, c'est trop tôt pour en parler. Il faut stabiliser, trouver le bon équilibre. Donc aussi l'entraîneur Aïssa doit s'adapter. Et bon, on est sur le bon chemin, je pense. C'est quel message à donner à vos staff et à vos joueurs? La stabilité. On a aussi, c'est très important pour nous, que la P2 et la P1, donc qu'il y ait une certaine continuité entre les deux équipes, avec aussi des jeunes qui peuvent monter dans cette PA. Merci beaucoup. كما كتشوفوا فرحات ديال سبورتينغ دو بروكسل بالتفوق. هذا هو المدرب اللي حمسهم في الفيستير ديال سبورتينغ دو بروكسل باول انتصار خارج الميدان في البطوله البلجيكيه. عيسى أمكوي لكم حوار مع عيسى أمكوي. شوفوا اشقال على هذا المباراه أول ديال ماتش اوفيسيال في الشامبيونات بي 1 premier match, première victoire 3-1. Très important de commencer par une victoire, ça lance le championnat. On est très content, on a fait un match sérieux du début à la fin. Attention, on a joué contre une belle équipe avec des bons jeunes. Ils vont poser beaucoup de problèmes dans la série. On a fait parler un peu plus notre expérience, on a profité des moments clés, on a bien commencé, on a bien terminé. Et pour gagner les matchs, il faut ça. Il faut l'expérience, c'est ça? Il faut un peu d'expérience, c'est ce qui fait la différence aussi. دابا الماتش الاول نتوما بديتو ربحتو، كيف كتشوف لافونيغ دابا لي ماتشات اللي جايين ديال سبورتينغ؟ On doit rester concentré parce que chaque match qui passe, il faut pouvoir remettre les compteurs à zéro, se reconcentrer directement le mardi. Parce qu'une victoire c'est bien, mais il faut continuer sur cette dynamique. هي بيقول لي فيكتوار كيف كيما نقولوا كيتجمع لنا لي بوين فيبل ديال ليكيب ديالنا. شكون لي روتوش اللي كتشوف فيها في الفريق ديالك اللي عاد البروشين موا تعامل معاها؟ Ce qu'il faut savoir, c'est qu'on a un nouveau groupe qui a été changé, un nouveau groupe, la moitié qui a été changé, avec beaucoup d'arrivées. Moi, je suis arrivé il y a 10 jours. On a commencé un travail. L'équipe elle doit encore se prendre. La mayonnaise doit prendre. Et on doit continuer à mettre en place des automatismes, une cohésion d'équipe. Et un match comme aujourd'hui, ça aide beaucoup. Ça aide beaucoup الماتش هذا. شفنا كل جوور بليس اكسبيريونتي. هو اسكو لي جوور لي جون شفناهم في البونتوش، كيف كتشوف لافونير ديالهم؟ Non, il y avait des jeunes aussi sur le terrain. Monsef qui a joué. Monsef Sbach. Oui, lui c'est un jeune. Je crois qu'il a 19 ans, 18 ans. 2002. Voilà, donc c'est encore un jeune. Il y a Amine qui est monté, qui est aussi très jeune. Donc on a mis le gardien, c'est aussi un jeune, c'est un 2001. Donc on a des jeunes à chaque ligne, on essaye de les mettre directement dans le bain, leur donner de la confiance. Et comme Monsef aujourd'hui, il a fait un très très bon match. C'est très bien pour le futur, Inch'Allah. شفنا واحد un moment l'équipe. Merci, monsieur le manager. Monsieur le manager, c'est Abdullah qui félicite le coach عيسى أمكوي. شفنا واحد un moment كان البريسينغ بوكو ديال الفريق توبيز برين توبيز وسجلوا واحد but. Ils ont été presque égalisés. C'est le football, c'est qu'il y a des moments quand l'adversaire revient à 2-1, il met une pression, c'est le football. Il faut que l'équipe elle sache gérer cette pression et passer au-dessus, et c'est ce qu'on a réussi à faire aujourd'hui. Et pour ça, je suis très content de mon équipe. Et l'objectif de l'équipe cette année? L'objectif qui a été donné par le comité, c'est le même, c'est de jouer le top 5 et Inch'Allah, on fera tout ce qu'on peut pour pouvoir atteindre cet objectif. Merci. Et le staff d'Yelna. Merci, شكرا عيسى. Merci à vous. Merci.
مناجر جينيرال ديال سبورتينغ بروكسل. مرحبا بك. الله يبارك فيك. الحوار اللي تبعوا معنا الحوار المطول مع مناجر سي محمد بن عبد الله وميمتو. تبعوا معنا الادوار ديال المباراه ديال سبورتينغ بروكسل مع فريق توبيس بغين. وقعت واحد الوقعه صحيه وفي البدايه ديال التدريبات ومن بعد في الاخر مع الاسف كان 15 يوم بلا اونترينور. المدرب الثاني هو اللي حاول يدير المجهودات ديالو وباش قررنا ان ناخذوا المدرب اللي كان مع الفرقه ديال سبورتينغ بروكسل. مرحبا بك. بروفينسيال باش درناه اونترينور ديال لا بروميير بروفينسيال وهذه 15 يوم وهو بدا كيخدم. الحمد لله 15 يوم بدا يخدم ولكن جوسكا ماتنو قريب يتسالى البروميير ميطو هنايا في يو تي بي الفرقه ديال بروفينسيال. الريزولتات ديما 2-0. نعم يعني بدايه مزيانه. البدايه مزيانه باقي شوط اخر باقي الشوط الثاني باش ان شاء الله نربحوا هذا الماتش. دابا كتعرف الكره هي الكره تصلح لنا دابا وفيغا بيان على فان دو دوزيام ميطون ان شاء الله نمشيو من هنايا رابحين باش تعطي شويه ديال الكونفيونس ديال الدراري اللي محتاجين فيها في هذا الوقت هذه مع قلت لك اللي داز نعم في الستاف عندنا. بالنسبه نرجعوا عند لونترين ماتلو حسن بيدو عيسى بي 1 واش عيب بروفيزوار ولا لا عيسى كان عندنا وهو كيدير دار خدمه مزيونه ومدرب باقي شاب عنده 30 عام وحنايا كنا فكرنا ان الامكانيات نعطيو له الامكانيات باش يدرب في بي 1 وانا اظن ان تقنيا وتكتيكيا وكذلك بالنسبه نقولوا حنايا لا جيستيون دو جروب عنده هذاك الشيء في المستوى. دونك عملتوا مع شي كونطرا ديال انو دوزو ولا شوفوا لا فان سيزون حنا لا فان سيزون توجور دي كونطرا دانو دانو ان شاء الله ومن بعد اللي الا بغى هو يكونتينيوي معنا يكونتينيوي ما بغاش يجلس وحنايا كذلك. بالنسبه للوبجيكتيف ديال الكلوب ديالكم واش الماتيان ولا المونتي؟ لا عندنا كمان الاهداف في عامين اللي جاي نطلعوا للدي 3 ان شاء الله. نعم يعني هذا العام الماتيان وكلاسمون الا جات الطلعه هذا العام ناخذوها الا ما جاتش غادي نخدموا عليها نخدموا العام الجاي. فلذا شفت انا كما في لي ماتش اميكو كنتوا تلعبوا لي جون بزاف. نعم هذا هو الاوبجيكتيف. عندنا لوبجيكتيف في لا بي 2 كنلعبوا بزاف ديال لي جون وكذلك هنايا كان جوج ولا ثلاثه الملاعبيه اللي خالقين في 2003 2002 ميم بلوس 4 ولا 5 الى عنده الامكانيات واخا عنده 18 عام عنده امكانيات ولا 19 عام علاش لا البلاصه ديالو هنايا. علاش انا نبقى نلعب مع غير مع الناس اللي كبارين في السن سا ما با دو سونس. ولكن كوميم اللي كبارين في السن كيعطيو واحد ليكسبيريونس بوغ اتر كلير باش تكون عندك فرقه مزيونه خصك ان ميلونج دو تور فهمت. خصك تخلط ما بين ليكسبيريونس وما بين لا جونيس لان ما لا جونيس كيجري وكيعطيو النفس ديالو لو بلوز اجي كيجيبوا له ليكسبيريونس ديال الماتش اسمورا عندك الفرقه ايكيليبري. نعم فوالا. سي محمد واش عندكم شي يعني واحد النظره بان ديروا واحد شراكه مع شي انديه كبرى مثلا خصوصا بروكسل دابا ولاو ثلاثه ديال الانديه كبيره كاين اندلس كاين يونس الجلوه كاين ار دي ام واش فكرتوا ديروا شي شراكه مع شي احد الانديه هكا؟ الاكثريه ديال الفرق عندهم ديجا سميتو عندهم ديجا الاخر ديالهم الفرق اللي كيديروا معاهم الشراكه. بالنسبه لينا حنا اتصلوا بنا بزاف ديال الفرق بحال بون ما غاديش نقول الاسماء ديالهم ماشي مشكل كاين الناس قلنا الاسماء شي 3 ولا 4 ديال الفرق كبارين ولكن انا خصني تكون شراكه رابحه الى شراكه غير باش يجيو يديو لك احسن لاعبيه والصلاه على النبي هذا ما عندوش كتسمى الشراكه كتسمى استغلال فوالا. الله يرضي عليك. دونك حنايا اللي بغينا هو الشراكه مع شي فرقه كبيره تكون رابحه. حنا ما محتاجينش مثلا عندهم دراري اللي لاعبين في يو 21 كيساليو معاهم يجيو يلعبوا عندنا في الفرقه الاولانيه مثلا يساعدونا بالماتيريال
والا ما كانش هذاك الشيء علاش انا نخدم الاخرين. الوغ اسمو انا نخدم الملاعبيه والملاعبيه اللي عندنا في الشباب اللي عندهم امكانيات، حنايا نجريو ليهم ونديروا نوصلوهم للفرق الكبارين. بحال هذا العام مثلا وصلنا شي 6 ولا 7 ديال الدراري في ليليت من سبورتين دخلوا لليليت. واحد جوج مشاو للكينغ، نعم، واحد مشى لبروج، دايوغ راه معنا و جوج الاغ دي لونيون سان جيلواز وجوج ولا 3 اغ دي. كوميم كاين بزاف د اللعابه مشاو كوميم، يعني امكانيات حنا كنساعدوهم وكن فهمت وكنفرحوا لهم باش يمشيو ما ابعد ان شاء الله. ولكن كاين واحد السؤال اخر، يعني الانديه كيديو لعابه اللي هما ممتازين وباقيين شباب، واش الفريق كيستافد من هذا الشيء هذا؟ ماديا ما كنستافدوش والو، ولكن علاش رانا هنايا؟ رانا للتكوين. نعم، الهدف ديالنا هو نكونوا. الا كونا مزيان كيخرج هذاك الشيء مزيان، الا ما كوناش مزيان كتعرف. وخاص شويه ديال الدعم باش تستمروا، فوالا كيكون شويه صعيب. ولكن دابا كتعرف فهمت مالوغوزمون بحال كيقول المثال، الغني دابا كيفكر دابور راسو قبل ما يوصل ما يعطيك، فهمت؟ نعم. تكل ماديا تكل على الفقير اكثر من على الغني. شي كلمه للمتتبعين ديال فريق سبورتينغ بوكسل. نعم. شي كلمه للجمهور ديال سبورتينغ. حنا كنشجعوا الجمهور يرجع عند سبورتينغ، خصهم يعرفوا ان في العامين اللي جاي ان شاء الله غادي نطلعوا لدي 3 الناسيونال، وكنحاولوا نديروا فرقه مزيونه، وبغينا فريمون نشجعوهم باش يجيو يساعدونا ويشجعوا الفرقه. الحد اللي جاي لاعبين عندنا في الدار، دونك وكنطلبوا ان شاء الله من جميع المتتبعين والمشجعين يجيو يشجعونا. كنلعبوا عندنا في 3 مع ضد نيفيل. بغيت واحد السؤال اخر، هو دابيتو كنا كنعرفوا كتلعبوا في لانكس ديال ستاد غوا بدوان. نعم. دابا واش تلعبوا فين كتلعبوا دابا باش الناس يعرفوا اللي كيحبوا سبورتينغ يجيو يتفرجوا فيكم؟ دابا كنلعبوا هذه سنين من 2012 حتى دابا كنلعبوا في نيدرو فريمبيك في لو بوتي شومان فير 99 1120 انيدور حدا لوبيتال ميليتير حدا سولفي. عندنا تيران سانتيتيك تماك، عندنا واحد التيران كبير راه كيخدموا فيه، غادي يولي كبير، غادي نلعبوا فيه ان شاء الله. اي دونك فوالا، دونك كنشجعوا الناس يجيو. ما بقيناش في الاخر، ما بقيناش في الايزل. شفتي كانت واحد اوكازيون ديال زوينه. ما بقيناش في الايزل، انما الايزل غادي يزولوه، غادي يديروا تماك واحد السونتر كوميرسيال ايتترا. دونك احسن اللي درناه هو مشينا من تماك باش رجعنا للنيدرو فريمبيك. لو سونتر فورماسيون ديالكم من سونتر دو فورماسيون، والكلوب ديالنا راه تماك، وعندنا امكانيات بالنسبه للتيرانات وداك الشيء مزيونين. شكرا لك سي محمد. الله يبارك فيك، وكنشكركم بزاف على هذه المسابقه. شكرا على الانترفيو. شكرا الله يبارك فيك. توش كما كتشوفوا السياعه ديال المناطق ديال الكلوب، وكنشكركم بزاف الاخوان على المتابعه، وكنتمناو هذا الفيديو هذا عجبكم بزاف، وشكرا والى اللقاء. نودي القصري يحييكم، نتمناو فيديو اخر جديد يعجبكم، وما تنسوا دائما اذا كان ممكن ديروا جيم، بارطاج، كومونتير. نودي القصري يحييكم والى اللقاء.